رجايب ومن الحفل نقلب على رجايب. افتح جهاز له السبق مسيار قصة عهدك. بسم الله الرحمن الرحيم. نعود لكم مجددا شوطا يتلى شوط. ينطلق معانا شوط البكار اللي قايل اول لمسافته 4 كيلومترات. ينطلق اقوى الاشواط واعتاها لنتعرف على بداية الشوط. من تتقدم مغيضة يا مغيضة علي بن مسيمير العطوي. من يقدم لنا مغيضة على بداية الشوط. وثاني المراكز الانطلاق من ثاني المراكز. من تتقدم يا سلام من يقدم لنا شعار هذا الزريقة محمود بن خليل ابو معيتق. وثالثا تصل سلمى حاتم بن عهد بن علي بن عيد الزوايد. من يقدم لنا سلمى. ورابع المراكز الوصول من الجريدة عبد الله بن سليمان المسامر العطوية. وخامسا يصل معانا اعتزاز شعار سلطان بن مرضية الزوايدة. وقادمة شواهين نايل بن سالم الزوايدة. من يقدم شواهين على سادس المراكز. وسابع المراكز الوصول من سابع المراكز يصل معانا شعار يا سلام. من يقدم لنا سمح سالم بن صباح الزلابي ابو مصعب. من يقدم لنا سمحة. وثامنا الوصول من شنذارة يا شنذارة. من تتقدم ولكن النقلة والانتقال إلى بداية الشوط إلى علي بن مسيمير العطوي. من يقدم لنا مغيضة يا مغيضة علي بن مسيمير العطوي. من يقدم لنا مغيضة على بداية الشوط. والمقدمة الأولى مغيضة يا مغيضة علي بن مسيمير العطوي. من يقدم لنا مغيضة يا مغيضة بقيادة المضمر أشرف بن علي المسامر العطوية. وقادمة من اللي قادم من يقدم لنا هذا الشعار يا سلام يا الجريدة عبد الله بن سليمان العطوي. من يقدم لنا الجريدة. وقادم يا سلمى حاتم بن عهد بن علي عيد الزوايد. من يقدم لنا الزريقة. وقادم شواهين. وقادم من اللي قادم. وقادم يا سلام الشعارات الباحثة والطامحة عن الفوز والانتصار. وقادمة الجريدة قادمة ولكن تسهيل سلام. وشواهين نايل بن سالم الزوايد. هاجس محمد يا محمد. من يقدمون لنا شواهين على بداية الركب. ولكن نغادر مع الصدارة والمقدمة يا سلام يا علي يا بن مسيمير يا العطوية. من يقدم لنا مغيضة يا مغيضة. ولكن ثاني المراكز الوصول من الجريدة وسلمى قادمة. وتسهيل للأسف اعتزاز سلطان بن مرضية. من يقدم اعتزاز. وقادمة شواهين نايل بن سالم الزوايدة. من يقدم لنا شواهين وسلمى قادمة. والجريدة قادمة ولكن لا زالت مسيطرة على زمام الأمور. لا زالت مسيطرة. كل السيطرة لا زال مسيطر. يا سلام يا مغيضة علي يا بن مسيمير
يا العطوية من يقدم لنا مغيضة مغيضة يا مغيضة، لا زالت مسيطرة كل السيطرة على زمام الأمور، على زمام أمور. ارصد ارصد قادم شواهين، قادم شواهين. يا سلام نايل بن سالم، نايل بن سالم. محمد بن عيد وهاجس بن عيد من يقومون بعملية التضمير لشواهين، ولكن القادم مبعدة مبعدة يا مبعدة مبعدة يا مبعدة. يا سلام يا مبعدة. رعد بن خليل ابو معيتق وسلم حاتم. والله والله يا حاتم يا حاتم يا بن عهد يا بن عهد يا بن عهد يا بن علي عيد. وشواهين قادمة ومبعدة ومبعدة، ولكن شواهين ومبعدة مبعدة ولا شواهين ولا شواهين. المعركة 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 مبعدة مبعدة. الفوز هل يغادر مبعدة ولا شواهين شواهين ولا مبعدة؟ وين الفوز وين الفوز وين الفوز؟ محتار من يختار مبعدة ولا شواهين شواهين ولا مبعدة؟ والله والله الفوز حيرني، مين اختار مين اختار مبعدة ولا شواهين شواهين ولا مبعدة؟ ولكن مبعدة. يا سلام يا رعد يا بن خليل يا ابو معيتق من يقدم مبعدة من تقوم. يا سلام مبعدة تقترب لبوابة الفوز والانتصار. مبعدة يا مبعدة. رعد بن خليل ابو معيتق وقادمة شواهين، ولكن من ينتزع ناموس هذا الشوط مبعدة رعد بن خليل. وثاني المراكز شواهين نايل بن سالم الزوايد. وثالثا تصل سلم حاتم بن عهد بن علي بن عيد. والتوقيت الزمني 6 دقائق و32 ثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين.